السلام عليكم بنات، نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. اليوم غادي نشارك معكم فيديو، غادي نتقاسم معكم الصالون ديالنا بطبيعه الحال قبل ما نفرشوه. غنشارك معكم الموديلات جداد اللي ولاو هذا العام، يعني صالون جديد اللي ولاو كيتفرجوا هذا العام، موديلات اللي رائعه بزاف. غنشارك معكم كلشي ان شاء الله. كتشوفوا معايا هنايا الصالون قبل ما نفرشوه، حيت هاد الدار كنا شريناها جديده غير مؤخرا، ومنين هكا فرشنا موديل جديد وزوين قلت ضروري خاصني نشارك هذا الفيديو، واخا كنت غنحطو شحال هادي ولكن يلا كتب باش نحطو. يعني كتشوفوا معايا هذا هو الصالون والدخله ديال الباب، فهي غير صغيره شي شويه تقريبا. هذا هو الصالون كيف كتشوفوا معايا. فغادي نخليكم مع الفيديو ان شاء الله. غادي نوريكم هنايا، غتشوفوا معايا العواد اللي درنا، موديل الجداد اللي خارجين هذا العام هذا 2023. كتشوفوا معايا الاضاءه في الجناب ديال السقف. تما كنا التريه كنا باقي ما حيدناش ليها، كنا دايرين ليها ال journal باش ما تعمرش بالغبره. كتشوفوا معايا ما شاء الله، شوفوا معايا الخشب الجديد اللي ولا. فهذا صايبوا لينا صديق ديال الاب ديالي محترف في هذا الشيء ديال العود. شوفوا الطبله صايبناها بالزجاج وفيها هاد كتشوفوا معايا هاد هكا يعني مرشومه كيف تيقولوا. كتشوفوا معايا درنا واحد اللون بحال النحاسي، درنا بهذا الموديل بحال هكا. صراحه انا اللي اختاريت لهم هذا الموديل، قلت لهم هذا هو اللي ولا بحال هذا الشكل، وصايبوا لنا تبارك الله كما شفتوا كما صايبوا لنا تبارك الله عليه. وهذا الصالون راه كيطلع صراحه غالي. ف يعني اللي بغات المعلومات عليه ولا تواصل معايا في الانستغرام، مرحبا على الراس والعين. وهنا كيف شفتوا معايا هذا هو الصالون، سميتو الطلامط اللي درنا. انا نخلي لكم هنا النمره ديال الخياط يعني اللي بغات. فدرنا الباج هو اللي خارج tendance، ولكن حنا زدنا دخلنا فيه. كتشوفوا معايا واحد اللوينات غزالين، هانتوما غتشوفوا الفيديو موضح كل شيء هكا، ما خليناش غير باج بوحديتو. donc خدينا هاد ليمطات اللي دايرين بحال هكا، بحال مرشومين فيهم بحال هكا واحد les bris، ما عرفتش كيفاش نوصف لكم، ولكن vraiment رائعين. تبارك الله الخياط صرع علينا الطلامط كي كتشوفوا معايا الشكل والخاميه حتى هي هو اللي كان صايب لنا الصالون كامل، وجاو تفرشوه لينا زعما. هانتوما غتشوفوا غيبان لكم الفيديو هنا شو كيفاش يعني الرشيمات ديالهم صراحه واعر بزاف. واللي جا عندنا عجبو الفراش، عجبو بزاف بزاف، ولكن كيف قلت لكم راه كيطلع غالي شي شويه، ولكن راه اللي بغى شي حاجه انيقه وزوينه بزاف. فهاد الفيديو هذا غادي نعطيكم بعض النصائح ان شاء الله اللي غادي تفيدكم بطبيعه الحال. ما شاء الله اللهم بارك كيفاش طلع الصالون، ما شاء الله تبارك الله. جا زوين بزاف. نتمنى انه يعجبكم وتاخذوا افكار اللي بغات هكا تفرش صالونها حيره ما عرفاش شنو تدير. نتمنى انه نكون فدتكم وقولوا لنا كيفاش جا الصالون ديالنا. بطبيعة الحال باقي بزاف ديال الاضافات اخرى، الديكورات، داكشي خفيف ان شاء الله. نتمنى يكون عجبكم ونقول لكم بسلامه حتى نتلاقاو في فيديو جديد.